بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. صلى الله على سيدنا النبي. صلوا عليه. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. الله الله الله، ما شاء الله، افتح عليك. رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله الله الله، ما شاء الله. محمد رسول الله. صلى الله على النبي. صلوا عليه. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. ما شاء الله. الله أكبر. ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زيدك. ذلك مثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. ما شاء الله ما شاء الله، جميل جميل.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. أيوة نعم ما شاء الله. فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا.